سطح تور ذني بيعه وحده الزوج على 6000. لان خواتنا ياهن. هذا اللي بيعه وحده الزوج على 10,000. بيعه وحده الزوج على 10,000 وبيهم مجال. تور حلوات مثل ما شاهدون. العدد 18. فرخات تور ذني بيعه وحده الزوج على 7000. هذني فرخات تور بيعه وحده الزوج على 7000. هذني ايضا على 7 بيعه وحده فرخات تور. تور صغار ذني بيعه وحده الزوج على 7000. ذني حمر بيعه وحده الزوج على 12,000. صور هذا صور. بيعه وحده الزوج على 12,000. بيهم مجال حبيبي؟ صور هذا بيهم مجال على 12,000 وبيهم مجال. حمر ولايف ذني بيعه وحده على 7000. ذني وذني ولايفين بيعه وحده الزوج على 7000. ابو كاظم الغالي كل عام وانت بخير، صحة وسلامه وعافيه. والخير والعافية العايدين ان شاء الله. الامنيات على العراقيين. شلون اخبارك؟ شلونك؟ زين الله يخليك. عين ابو كاظم على ايش قد عيني؟ ها بعد قلبه على 3 زوج و5. سمعنا صوتك يا طيب. جو على 4. هذني هسه احنا هذني نشوف. على ايش قد عيني؟ لين على 3 زوج و5. صوتك حبيب. لقطتك ب3 زوج و5. وينها؟ هاي طيره. عيني لك ب3 لك ب3 زوج و5. جو على 3 زوج ب5. صار تدلل بعد روح. تك ب3 زوج ب5. على 4. تك على 4 زوج ب8. زوج ب8 من عدل الشكري الحافي ذاك. بيش هذا الشكري الحافي؟ ب10. هذا وحده ب10. زبيريات وتور تك على 4 وهذا الشكري ب10. قلبه حتى ب3.5 ما يصير. هذا اني تك ب3 الزوج ب5. هاي الارافل. هذني ارافل طواير بحيل. طواير بحيل. على ايش قد؟ على 13. زوج على 13,000. ارافل ذني طواير وفحيل. بيضات. زوج على 13,000. بين مجال. وبيهم مجال يم ابو كاظم. لان 8. العدد 8. 4 ب4. 4 ب4. 4 طواير 4 فحله. بعد قلب. السلام ورحمة الله. على 6 زوج صغار. تور صغار. ذني 11 واحد. تور صغار ذني العدد 11 بيعه وحده الزوج على 6000. يصيرون 33 طايح الواحد. يصيرون ب 30. نهاية 30,000؟ ايه. نهاية 30,000. احنا على طير قبل 10 يعني. ربي يرزقك. هاي خاطر حمودي. معدل انت. يجي يلحق علي ياخذ. هاي تخفيضات من قبل. على ايش قد عيني؟ لان حمر على 4 علي. تك على ايش قد عيني؟ تك على 4. تك على 4 زوج ب8. يدللون. تك على 4 زوج ب8 ذني حمر. حمر حلوات. جوا السوق من جوا السوق. هاي تخفيضات بمناسبة العيد. السلام عليكم. يا بازل ما تعبان دير بالكم علي باللايكات والاشتراك. حتى بالعيد قاعد يجي الله شاهد علينا قاعد يصور. ربي يحفظك. ما واقف الولد. دير بالكم لا تقصرون. هذني المساكي 3 ب 10,000. المساكي ذني 3 ب 10,000. بيعه وحده الزوج على 10,000 ذني. تور امهات عيون سود. حبيبي حسوني على ايش قد؟ تك ب3 الزوج ب5. تك ب3 ذني الزوج ب5 تور. تك بثلاثة، الزوج بخمسة. تك بثلاثة، الزوج بخمسة. اشوف منك بيعة واحدة؟ بيعة واحدة على 12. بيعة واحدة، الزوج على 12,000. بيعة واحدة، الزوج على 12,000. رمانيات بيت الجمال. شلع. عيون سود كلها. تور امهات عيون سود، بيعة واحدة، الزوج على 12,000. الزوج على 20,000. حمام هنداوي مال زينة، الزوج على 20,000. حمام هنداوي مال زينة، الزوج على 20,000. هذني بيعة وحدة، الزوج على 12,000. هذني وذني ولايفهن. العدد 40. هذني تلقوهن يم رسول سوق بغداد جديدة. سطح تور ذني، طيور حلوات مثل ما تشاهدون. تور تيديات ذني تلقوهن يم سيد نزار، الزوج على 40,000 وبيهم مجال. تور تيديات، الزوج على 40,000 وبيهم مجال. الاخوان الطيبين الرادوا حمام تيدي، رقم سيد نزار موجود، اللي يقول له من طرف محمد تيفي ما يقصر وياه. هذني تور تيديات، الزوج على 40,000 وبيهم مجال. هذني حمر مال الصيد، اي تك على 7,000. حمر مال الصيد ذني تك على 7,000. حمر شادات ذني يم اخونا الطيب علي الاسمر، ربي يحفظه. هذني الزوج على 20,000 وبيهم مجال. حمر شادات بين محجلات وبين حفاي. بيعة وحدة، الزوج على 20,000 وبيهم مجال. الزبيريات الزوج على 15,000. الزبيريات الزوج على 15,000. لايج التاك على 15,000 والصفر 15. الصفر على 15 والكمرليات على 15. كمرليات والصفر والالايج تاك على 15,000، الزوج ب 30، والحمر تك ب5، الزوج ب10، الزوج 8. حمر تك ب5، الزوج ب10، والالايج والصفر والكمرليات الزوج 30,000، تك ب15. اي تك ب4، الزوج ب8. تك ب4، الزوج ب8. تك ب4، الزوج ب8. حمام قبرصي ذني مال زينة، هن وبنهن ويريدن يبيضن هسه حاليا. هذني ب75,000. حمام قبرصي. هذني ب75,000. هنداويات طيرة وفحال كلش حلوات مثل ما تشاهدون، ذني ب30,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. سطح زواج الحمر ذني، هذني وذني ولايفين، بيعه وحده الزوج على 10,000. سطح زواج الحمر. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. سطح زواج الحمر ذني ولايف، بيعه وحده الزوج على 10,000. ذني وذني ولايفين. شلون شباب؟ على الفكه يابا، تلقوهن يم رعد بسوق بغداد جديدة، يطيرن بالغدير. هسه انتم شو عندكم هسه؟ اجاكم بنزيما. زوج على 6,000. زوج على 6,000. بطل عمي بطل. زوج على 6,000. زواج الزوج على 6,000. بين شينيات بين حماميات. مساكي تركيات ذني العدد 3. ها حبيبي على راسي اخوي. مساكي تركيات ذني العدد 3، 75,000. مسكي تركي. والهنداويات الزوج على 20,000. الهنداويات الزوج على 20,000. والمساكي تك ب 25، 3 ب 75. وهذا الارفلي رعد، الارفلي هذا وحده ب 10. سطح حمر ذني بيعه وحده الزوج على 10,000. سطح حمر بيعه وحده الزوج على 10,000. السلام عليكم عمي جماعة اليوتيوب، شارع قلم. عيد مبارك عليكم. وردة هذا صديقي وحبيبي هذا. والاشتراك. حبيبي. عندنا هنا زوج ب 6000. زوج ب 6، عاشت ايدك، ذني تور حلوات. تور حلوات، الزوج ب 6000، الله يديمك يا رب. ربي يرزقك. وين ذني يجون؟ هذا ابو الاكل، ابو الفلافل، احمد يم احمد الساعدي. صفوه. يم محل ابو علي، تعالوا له ما يقصر يا فراس ابو علي. محل فراس ومحل ابو علي. خدمتكم احنا عمي. لا العفو مخدوم. لانه ولايفين. ايه. الزوج ب 7000. هذني الزوج ب7. حتى ب 6 نهاية. هذني الزوج ب7. بيعه واحدة. منها كتجيت اخذ ب 6 الزوج. ربي يرزقك. كلها بزارق وكلها حلوة، بكم خير وتدللون عمي. زوج على ايش قد ذني؟ على 20. هذني الزوج على 20,000، امهات عيون السود ذني. زوج على 20,000. تور امهات عيون السود. وهذني على 35 كيلو رمانيات. هذني الرمانيات امهات عيون السود. زوج على 35,000. زوج على 35,000. رمانيات امهات عيون السود. زوج على 35,000. كلها حضاري بيتنجانيات. حتى مبيضات ذني طواير وفحيل. رمانيات وحبريات وبيتنجانيات بخانة مثنى ذني تلقوهن. زوج على 35، ذني الزوج على 35، وذني زوج على 20. عيني عمو برغده. حبيبي عيني. هاي الحمر على ايش قد؟ هذني افحل والطوائر، بس افحل ست من الطوائر على زوج 25. زوج 25 حفاي ذني؟ نعم. حمر حفاي زوج 25,000. وهاي الشامليه؟ هاي الشاملة ب 20 فحل. شاملي فحل ب 20. شاملي ب 20. وذني نهاية الزوج على 25؟ ايه 25. هذني نهاية الزوج على 25. ذني ب 75؟ نعم. دماكي شربيليات ذني زوجهن 75,000. وذني؟ طيرة فحل ميرو ب 60. مسكي ميرو هذا؟ نعم. مسكي ميرو تركي. مسكي ميرو تركي، بيش نهايتهن ذني؟ 60. هذني نهايتهن 60,000. وذني ايش قد نهايتهن؟ نهايتها قفل 60. هذني ايضا نهايتهن 60. هذني دماكي شربيليات، وذني مساكي ميرو تركيات. يعني. بيت زوج ذني؟ ب 125. هذني 125,000. شراويل تحاجيل؟ نعم. هذني شراويل تحاجيل 125,000. التحجيل مالي قوي بس شراويل قليل. عاشت ايدك. هذني بنتهن هاي الطيرة. اي هاي الطيرة بنتهن. هاي شلون سعرها؟ 75. هاي وحدها ب 75,000. نعم. هاي الطيرة بنتهن. هذني الطيرة محلنا يتم 200 جوان بيض زيراي درجة. هذني صفر زيراي درجة أولى، ذني جواهن بيض. الفحل بيه شوية هزة هزاز. اي هو الهزاز ابن الزيراي. الفحل هزاز. ما يأثر لأن جواهن بيض. هذني 200 نهايتهن؟ نعم. هذني 200,000 نهايتهن. صفر زيراي. الفحل هزاز مثل ما تشاهدون. على ايش قد ذني؟ هذن بين على 50 وبين على 60 وبين على 40. زوج. اي بس طور من الطور، يعني ما طور يعني مو بزره واحدة، بس طور خوش. ربي يرزقك على المطيار يعني ان شاء الله. نعم نعم نتكه تبزير. هذني مال تبزير على المطيار ذني. نعم. هذني على المطيار. اكو الزوج على 40، اكو الزوج على 50، اكو الزوج على 60. ربي يرزقك حبيبي. يم العم العزيز ورقم تليفونه موجود، اكرم ابو رغده. سكسونيات؟ نعم. طيرتين سكسونيات وياهن فحل مضرب بسكسوني. بيت ذني ثلاثتهن. هذول الطوارب 125، وهذا الفحل احسبه ب 30. الفحل ب 30 مضرب بسكسوني، وذني الطواير اثنيناتهن 125,000. نعم. نهايتهم 125؟ شوية بيهم مجال. بيهم مجال 125,000 وبيهم مجال الطواير. زبيريات ذني بيعه وحده، الزوج على 12,000 ولايف ذني. طواير وفحيل. زبيريات حلوات ذني، بيعه وحده، الزوج على 12,000. زواج الچينيات طيره وفحل ذني رابطه، زوجهن 20,000. هذني زوجهن 20,000. زوجهن 20,000 ذني.